الحمد ايه لله. الاخبار؟ زي الفل. ايه عملت ايه امبارح؟ ها؟ امبارح كلمتك، كنت فين؟ كنت مع اصحابي. بجد؟ والله. طب ايه، مش واخد بالك من حاجه؟ آه ايه؟ عملتي رموشك. لا، حاجه تانية، حاجه انت بتحبها. غيرت لون شعرك. حاجه تانية يا احمد، حاجه انت بتحبها فيا يا احمد. بس عرفت. حتى البرفان اللي بحبه. لا يا احمد يا حبيبي، اكتر حاجه بتحبها فيا ايه؟ اللي انا بهتم بيها كده على طول وشكلها بيبقى حلو فيا. مش تقولي ايوه يا شيخة. ايوه. غيرت اللينسز وحطيت اللون اللي بحبه. لا يا احمد، لا يا احمد. في ايه طيب؟ امال ايه طيب؟ انا المناكير يا احمد. ما هو الاهتمام ما بيتطلبش.